السلام عليكم، رجعت لكم الفيديو جديد. واليوم باش نعلمكم على الموعد والتوقيت مباراة المنتخب الوطني التونسي اللي باش يلعب فيها ضد ناميبيا. المباراة يا سيدك بن سيدك باش تبدا الساعة 5، والساعة 5 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. القنوات الناقلة هي SSC 1 والوطنية 1. ان شاء الله تتفرجوا على الماتش وكل ان شاء الله مربوحة تونس. 1-0، 1-0 ياسين. لازم ننتقموا منها ناميبيا، لازم ناميبيا ننتقموا منها. Coupe d'Afrique هكا ربحتنا 1-0 بظهرنا ربحت 1-0، ولازم تو ننتقموا من ناميبيا. لازم تو نربحوا ناميبيا باش ننتقموا من ناميبيا، باش نقعد في المركز الأول المتصدرين في مجموعتنا. فما غينيا الاستوائية، فما ناميبيا، فما تونس. احنا متصدرين المركز الأول، المركز الأول متصدرين، نحن متصدرين المركز الأول هاك. نحن متصدرين المركز الأول، والثانية ناميبيا، والثالثة غينيا الاستوائية. معناتها لازم نحافظوا على مركزنا الأول باش نتأهلوا لكأس العالم 2026. لازم يبقى عندنا تو 6 نقاط، 6 نقاط، ولازم نستغلوا ناميبيا. ان شاء الله مربوحة، هذيك هي نقول ان شاء الله مربوحة.